مساء الخير عليكم. تتذكرون ويا وسام بريدي من سألوني على العلامات الفارقة وقلت لهم اكو واحد ما يعرف يسوق وقلبني بالسيارة؟ تعال هي انا. هاي. هاي امور. ليش قلبت اخوي؟ هذا صديق العمر طبعا، اقدم صديق بالعالم. هذا صلوح ابو السيوف. نور. هذا اللي قلبني بالسيارة، ما يعرف يسوق، اشترى موستنج وقلبني فيها. You're welcome. اهلا اهلا اهلا.